السلام عليكم البنات، انا نتمنى تكونوا كاع لاباس عليكم. اليوم راني ندير لكم الحفنه والوسط وتاع جدودنا وتاع تقاليدنا. واليوم هذيك عبد الرقوف يقول النوب، حنا نقولوا les couleurs تاعها النوب. شريتها ب10,000 المتر، وسط يدي 4 المترات الواحد. ما تنسانيش في ال j'aime، فرحوني بال j'aime تاعكم و partager فلاش من فضلكم. ونتبع نخيط على الكازا نتاعي، نزير الخيط. قلت لكم نعاودكم تبعوا الفيديو باه تخرجوا كل حاجة ندير في الفيديوهات. نزير الخيط نتاعي، نتبع نخيط صاير داير ونخيط ونزير باه يجي مالس نتاعي مطبوع ومزير. voilà المالس نتاعي كيف خيط على الكادر نتاعي. كاين يقول عبد الرقوف، كاين يقول مالس كيفاه درتو، كيفاه جا الشباب، جا هايل. دروك نروح نفرشو غير الفراش برك، كيما يقول واحد نفرشو غير الفراش، ندير غير في ال couette، ندير غير في ال couette باه كي ندير غير في ال couette. هذا هو البسيطات تاع التقاليد تاع جدنا تاع الزمان. كاين في الزمان يخيطوهم في الارض، يخيطوهم ويلقاو يخرجوا البرا، يدخلوا البرا، ماشي كيما تاع دروك. كي تحب وحده تدير البسيط كيما دروك تديرهم بالبانجولوات والقش normal. الا ما حبيتهاش دير كيما تاع الزمان. راكو تشوفوا فيا راني مولاتها اللي شرتهم على درت فيهم الستة فيهم اللي درت. هي قالت السخانة هذا غير مليح ما كان له البانج. انا درتهم غير جا سخون، جا هايل، ما جاش مكمش، ما جاش والو، جا مطبوع، جا رائع رائع رائع. شوفوا كيفاه ندير، تبعوا حتى في هذيك في الحواف هذيك نزيد نقصو هذيك زيادة ما نخليهاش، نقصو الزيادة هذاك كامل. ونزيد عليه القش، نحط الزوراني والله ال couette لتحت باه يجيني هذيك الوسط ما يجينيش مخربط، يجيني مسقم. ثاني هذيك القش نزيد نحي هذيك الزيادة. toujours وقتاش ندير حاجة من القش ندير جات الزيادة نحيها. ودروك ان شاء الله يا ربي راني رايح نولي ندير لكم تاع العرايس. ولكن اخي قلت لكم نحي هذيك الزيادة، ما ملقش نحي هذيك الزيادة باش تجي الخياطة نتاعي سهلة. الحاجة اللي لقيت زيادة لازم نقصها. هذه هي الخدمة نتاعي، هذه هي الشغل نتاعي، كل واحد واش يقدرها ربي. المهم وحده تجيب المصاريف نتاعها وتجيب المصاريف نتاعها، ما تقعدش هكذاك. لازم وحده تخمم وتدير المشروع لروحها. قلت لكم حتى القطعة تاع الهضرة راني نديرها. ولا تبعوا لا فيديو حتى النهاية انه تشوفوا واش ندير فيه. كل حاجة راني ندير فيها تلقاوها، روحوا تعلموا. نرقعو كامل هذاك القش باه ما يجينيش هذيك القش هذيك يجيني ماشي مسقم، لازم يجيني مكسل كاملين. وندير على حسابي الحاجة اللي ندير الجهة ندير الجهة، ما تجينيش الحاجة الجهة واحد ثقيلة الجهة رقيقه. Voilà، خلاص هذيك فرشت القش نتاعي خلاص. دروك نروح على المالاس نتاعي، نزيد نحطها الفوق ونخيطها الكادر صاير داير ونرجع لكم. Voilà واش ندير، كيف نزير الخيط نتاعي، نحكموها ملاس هذاك باه كي نخيطو ما يتكمشنيش. Voilà كيفاه جا وين البساط نتاعي، كيفاه جا يسخف وجا يهبل. دروك نروح نخيط، دروك نخيط غير على الصح، وهذيك نخيطها برك نولي نخدم هكذا. دروك راني نجيب الطباشير نتاعي، انا عيني مازيني، وديت الطباشير نتاعي هذيك في الحوافر درتها بيدي، وفي هذيك في الوسط نديرها بالرشمه والله في المسطره والله في المترة. Voilà الرشمه نتاعي كيفاه جات، كيفاه جا الحف نتاعي. ندير القيس باه ما نغلطش، ينحيني 3 هذيك في الرشمه. Voilà كيف نخيط البساط نتاعي، وين ندخل البرا نخرج البرا ونزيرها، يجي يسخف يجي يهبل يا اخي. ما كانش البونج يا اخي تاع القش القديم، يجي يسخف يجي يهبل. واحد كي يشري حاجة تجي مقطعه خلاص يعيا بها، يديرها في الوسط في دارها ويفرش ولادها، يفرش هو، يدير كي تجي كشتي حاجة العرس كشتي حاجة يديرها. Voilà كيفاه ندير نخيطو كامل تبع الرسمات نتاعي وتبع الطباشير نتاعي. Voilà البساط نتاعي كيفاه جا الشاب، جا يهبل، جا الشباب، جا يسخف، يقول واحد باش يبلقش. هذا هو الوسط تاع تقاليدي تاع جدودنا تاعنا، ما فيهاش الطنج ما فيها والو. دروك نحي على الكادر نتاعي، كيسيني نحي على الكادر نتاعي ونروح نخيط الحوافر. Voilà الوسط نتاعي كيفاه جاو يسخفو، يجاو يهبلو، يجي رائع رائع رائع. ما تنسانيش في ال j'aime، فضلكم و partager في la chaîne. الى اللقاء.